السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. عواشر مبروك، ان شاء الله تدخل عليكم بصحة والسلامة، وان شاء الله ويعطينا ربي الصحة باش نقدو نصوموه على اكمل وجه ان شاء الله باذن الله. اليوم جيت للوينرز وقلت نشارك معكم الجديد ديالهم. بصراحة عجبوني هادو بزاف، هاد الفانوسات، وحتى الثمن ديالهم ما غاليش بزاف، دايرة 15 دولار. كاينين هاد الكحل، ولكن بصراحة عجبتني ديك الصفر، يعطي واحد الجمالية هكايا للصالون مغيرة. وحتى هادو زوينين، ولكن هنا احمد كيلعب كره، خفت نشريها ويهرسها لي. هنا خلاص هاد البلاصة د الورد ديما كنجي نطلع عليها ونمشي. كيعجبني نشوف هاد الالوان وهاد الاشكال، ولكني ماشي طبيعيين. حتى هاد الديكور هذا حمقني، زوين، ولكن حتى هو زاج. خصني نشري غير الحاجة اللي ما كتهرش، الخشب، شي حاجة اللي حتى هذا ديكور كيتحط، ممكن الواحد يحط فيه شي حاجة. هاد البلاطو حتى هو كيتحط في الصاله هكا فوق دوك الطبيلات الصغار، ممكن يحط فيه شي حاجة، الكتوبه ولا شي حاجة. وعجبني حتى هو. وهذيك ورقات الشجرة حتى هي زوينة بزاف. وهاد المهراز غزال. بصراحة شي حاجة طبيعية الخشب كتعجبني. هادو د الملحة والكمون حتى هما، هذاك اللون النحاسي حتى هو زوين. طبيصلات، المهم داكشي الوان. هاد ال vert حتى هو عجبني. هنا البنات بغيت ندير معكم الحريره. المهم الحريره بالنسبة للمغاربة راه كلشي كيعرف يصايب الحريره، وكل واحد وطريقته، وكل واحد. المهم انا هادشي اللي وجدت رمضان الحريره. بصراحة كلشي كتعجبو في الدار، كنديرها مرة مرة. هنا كاين القزبره والبقدونس، هنا كاين الكرافس. ومن عندهم هاد الكرافس غير هكا، ما كاينش بحال ديالنا عواد. كنقطعوهم كلهم كما كتعرف، انا طحنتهم في داك ال hachoir كلهم. وهنا درت عندهم هاد اللحم، بغيتو تقطعوا الحيمات هكا طريفات صغار، بغيتو ديروهم. انا كندير غير هاد العظومه هادو وصافي، باش كيرخيو ديك ليدام وديك البنه ديالهم وصافي. صافي كندير كلشي في خطره، ما كان. والبصله حقا انا نسيت ما قلت لكم البصله، حتى البصله في الاول كنحكها ولا كنقطعها حتى هي رقيقه في داك ال hachoir، وكنزيد الحمص. مشحال هادي كنت كنقلي البصله والحمص وعاد تنزيد داكشي الاخر. دابا وليت كندير كلشي في خطره، ما بقيتش كندير شعبان ورمضان، كندير غير رمضان. بالنسبة للعطريه، مهم انا كندير يعني ميزاني وعلى حسب الكمية نتوما اللي غديروا. المهم الابزار، الخرقوم، سكينجبير، بغيتو ديروا شوية د القرفه ديروها، ولا عود القرفه كاين اللي كيبغيها. المهم الحاجة اللي كتعجبكم. ما هي العطريه ديالها نيشان هو الخرقوم وسكينجبير وصافي، هادشي اللي كاين. الخرقوم وسكينجبير والملحه، ثلاثة ديال الحوايج اللي مهمين. الاضافات الاخرين كتبقى على حسب كل واحد، كاين اللي كيبغي يزيدها، كاين اللي ما تيبغيش يزيدها. هنا درت زيت البلدية، زيت الزيتون، درت غير شوية حيت هذاك العظومه كيرخيو ديك الزيت ديالهم صافي. يلا كنشحر هادشي شي شوية صافي. وهنا عاوتاني مطيشه حكيتها حتى هي، ماشي حكيتها، طحنتها بقشورها بكلشي، حيت المطيشه هنا سبحان الله ما حمراش بزاف نتوما كما كتشوفوا، فكنطحنها بقشورها على الاقل باش تعطيني شي شوية داك اللون الاحمر صافي. كنحرك كلشي ونخليه يتشحر مزيان، دخل فيه داك العطريه هكا صافي. وكنزيد الماء، نتوما تشوف كنزيد الماء. هاد الطريقة سهلة، يعني تجمعي كلشي في خطره وطيبي كلشي في خطره صافي. كيبقى لك ديك الساعات غير تزيدي الطحين والشعريه والحريره واجدة. هنايا من بعد ما طاب ليا الحمص خلاص، الحمص انا كنفزكو وكنديرو، ما كنديرش هذاك ديال البطاط صافي. الحمص طاب، نتوما كتشوفوا راه تفرق على تقريبا تفرق على جوج. هنا غادي نزيد الطحين، خلاص هكا ما عارفين الطحين كديروه في الماء تحركوه صافي. ديروا. ما كيعجبنيش في الصراحة ندير الطحين بزاف في الحريره. كيعجبني تبقى هكا ديك الخضرة وداكشي تكون باينة، الربيع يكون باين وعاطي ديك الريحة، ما كتعجبنيش تكون ثقيلة بالطحين ولا الغدا لي فاش كتبات كتولي قاصحة بالطحين. فمن الاحسن ما واحد ما يديرش بزاف ديال الطحين. هنا شوية ديال السمن، المهم كيجي في الحريره زوينة وصافي. انا كندوب السمن كنلعب الريحة عطا زوينة والله العظيم. خلاص انا الحريره ما كيعجبنيش تبقى بزاف، ممكن ندير غير القياس ديالنا كنشربوا هذيك اليومين صافي. حيت هي بصح فاش كتبات كتزيد تلداد، ولكن ما كيمكنش ديرها في فريغو كتضيع، so غير في الثلاجة هذيك اليومين بركة عليها باش الواحد ياكل حاجة جديدة، مابقاش خبع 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 في فريغو خبع في الثلاجة. هذاك خبع بالنسبة للمراة الموظفة مسكينه، اما اللي جالس في الدار ف كل يوم كاع الا دار الحريره ديال يومين بركة صافي. واخا انا في الصراحة كنفضل الخضرة و les soupes د الخضرة احسن من الحريره، كني احمد كتعجبو فكنديرها. وهادشي اللي كاين، جات زوينة ولذيذه كتحمق شكر راسو. المهم كنتمنى ان شاء الله تعجبكم الحريره اكسبريس، دغيا دغيا كتوجد، كتسدي عليها ربع ساعة هي واجدة، هي تاكليها هي كي جات دابا كتبقبق. يلا السلام عليكم، كنتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو، ما تنساوش les likes، ما تنساوش تبارطاجيوه، وقولوا لي نتوما شنو وجدتوا من رمضان. انا ما وجدت والو وجدت لكم الحريره هي هادشي اللي كاين. الخضرة الواحد في الصراحة خصو ياكلها طرية، كاين لاش داك التخباع داك حتى الفلفله تقطع حتى البصله، بعدا البصله فاش كتقطع وراه كتاكسد. بدا واحد المعلومة للناس اللي كيخبعوا البصله كيشلضوها ويخبعوها راه كتاكسد. واخا حتى الموظفات ما تاخذش منك واحد جوج دقائق قطعي البصله، ولا الواحد يدير طاجين وهذا هو هاني يدير ماكله وحده وياكل وينوض بلا قوة داكشي. ايوا هادشي اللي كاين. ايوا كنتمنى ان شاء الله يدخل علينا وعليكم ان شاء الله بالصحة والسلامة. يلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.